كي رجعوا لك نقاط الاختبارات وتشوفهم نبع الحنان. نقول لك يا ماما، طلع كراس القسم جبتهولك. خير ان شاء الله، شحال ديتي؟ ديت 10 في الرياضيات و10 في المدنية و10 في العربية و9.5 في الجغرافيا. وريني نشوف. مالا قلتي لي 10، ديتي 1 يا حماره. أنا ديت 10، شوفي مليح تمك، وقيلا راهي غلطة. سألك بماذا تشتهر مدينة وهران، شو جاوبتيه؟ بالمداحات والكارانتيكا، ها؟ بالمداحات والكارانتيكا، الجخ، ها الجخ بلا مخ، هذا وطني ربي، انا تحسب ما قريتش. والرياضيات ديتي فيها 5 يا بنت الكلاب، 5 5. كيف انا مسقسيك قال لك ما هو نوع الرباعي، شا قلتي له؟ مقروط، الرباعي مقروط. ها شوفي ليا كنكون نهضر معاك، ال9 هذه منين جبتيها؟ منين جبتيها؟ 10 ناقص 6 9، منين جاتك؟ 10 ناقص 6 سهلة، دوك نقول لك 7، 7، أنا متأكدة. مالا قلتي لي 7. شوفي يا سارة، قسما بالله بالحرام، اي بقيت لك غير الجغرافيا، نصح لك الجغرافيا برك، نصيبك كاش ما غلطه نبقلك اليوم، ناكلك ناكل القلب تاعك ناكلو. شوف يا سيدي، قال لك ماذا تعرف عن البحر الميت؟ شو جاوبت؟ لا لا، شو جاوبت؟ الناس قاعد جابوا لي بنات، انا هبلتيني. قالت لهم شيفي كان مريض ودخل السبيطار ومات مسكين الله يرحمه. شو نقول لك؟ شوف تيا فوتي على الحيط تاع ليكو لا البوريكو، روحي جيبي، شوفي ما نهضرش معاك بزاف، روحي جيبي لي tuyau تاع الغاز، روحي اليوم تفاهم معاك.